السلام عليكم الناس الكل. اليوم احنا موجودين في البير الاحمر في رحله البحث على علوش العيد. هيا معايا. وتو احنا وصلنا للبير الاحمر centre. اكيد واحد قبل لا يعمل حتى شيء وقبل لا يبدا نهاره باش يفطر وبيعبي كريشته بكعبه فطاير من اعز فطايري في البير الاحمر. هيا نفطروا مع بعض. قبل الواحد لا يمشي سوق الساعي باش يعمر راسه بقهوه عند عم مفتوح، باش نعملوا قهوة عم مفتوح باش ما يغشوناش في الاسوام ونرجلوا امورنا معاه. ما ماكش معاه. اكيد ما شنو لازم وحاجه غالية ما تشريها. هكا هو. وان شاء الله ما نلقوا، ان شاء الله نلقوا حاجة. نحاول هناك. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. اعمل لنا معنا قهوة. الله يبارك. ما الله بارك. يبارك. شوف هاي اكسبريس. امريكي يا فتوح. هاي بابا. والسلام عليكم، الله يعينك. اهلا وسهلا. لاباس. مرحبا. ايش رايك في اسوام العلالش توا؟ والله الاسوام بالنسبة للاسوام، الناس كلها تنجم تاخذ. ثم اسوام غالية صحيح، العلوش غالي والناس تفرح في العلفه وكل شيء، لكن الحمد لله ان شاء الله باذن الله العيد تعيد الناس كله ان شاء الله. اي ان شاء الله باذن الله ينوب عليها وتعيد الناس كله ان ان شاء شاء الله. تو هذا قداش يعمل حساب؟ الله. هذايا تو اعطينا 760 في الحلال. يعطيك الصحة. 760. فيه carte grise هذا؟ طبعا. ها؟ طبعا. باهي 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 سيدي عبدو. شفناك في فرقة أولاد الوطن وشفناك في سوق الساعي، أنت ناو منهم؟ احنا زوز، احنا في الفلاحة وفي اولاد الوطن. عاد قريبا ان شاء الله ترسم ال saison، وان شاء الله ترسم الافراح ان شاء الله بعد العيد ان شاء الله. إن شاء الله ربي يعاونك شاب عبدو، يعطيك الصحة. سيدي شنو حالك؟ لا بأس الحمد الحمد لله. لله. ايش رايك في سوام السوق الساعي؟ السوق الساعي ما هو غالي يا كبدي، غالي من العلفة ومن منه ومن الناس تتفارع في السوق غالي الساعي، شنو ندرى فيه؟ ما شريتش ولا مربي ولا شنو؟ لا لا مربي الحمد لله. ايوا عشان انت وجهك نتاع الجماعة اللي تربي وتجيب تقصر في الخبز وجوك احلى جوك. ولا عندي مظلة كبيرة نبدل اللي وياك المظلة. إيه، هذا مرة هز قيس هاي. هذا هو مرة. الله يبارك يا لك. ربي يعاونك. عايش يا حاج. في دقيقة 90 قبل العيد يتيح شو صوم شوي. قبل العيد شوف، ممكن تجي في صالح الشاري، ممكن تجي في صالح البائع. ايواش. ممكن يتيح العلوش يولي موجود، وممكن زاد يقل العلوش ولا يطلع السوق. صحيح عندك الحق. دقيقة 90 هذه. اما يلزم الواحد الله اعلم عند شكون يلزم يدخل من الربح ويخرج من الخسارة كما يقولوا فيها. يخليها لاخر لحظة يقول انا كان باش ناخذ مثلا العلوش بمليون يخلف عليه ربي، ممكن ناخذه ب 700,000. صحيح. فهمتني؟ معناها ضربه حظ انت والسوق. واللي يشوف فينا العلوش موجود تو حاليا راه. موجود، لا موجود الانواع الكل اللي نشوف فيهم كيما خشيت فما الانواع الكل. غلاء بالنسبة لغلاء العلوش مش في حكاية معناتها الوفرة ولا القلة نتاع العلوش، الغلاء في العلفه. العلفه راهي مشكلة كبيرة ياسر بالنسبة للفلاح، الشعير مش موجود ويدخل ال marché noir ولا يغلى على الفلاح. بالة القرط يا حبيبي صح واصله 25 دينار، 25 دينار بالله شنو اللي قداش باش تبيع العلوش؟ كان باش تعمل لها ورقة وسير باش تقيد لها ممكن تبيع حتى مليون ونص زوج ملايين. صحيح. فهمتني؟ اما بركو هنا كما يقولوا فيها في الغنم باهي وقعوا. يا خويا ايش باش نقول لك، يصبر باب العيلة وكهو، الدنيا تكوي الدنيا تشوي، ما نجيت ما نشري ما نجيت ما نهز، هكا هو. حاج قدم لي شوي القدام. الله يبارك لك. عايش عايشك. ايش رايك في سوق السعي يا حاج؟ يا خويا مع السوق سعي. ماشي. سوق ديماكس. ايواش. ديماكس ديماكس. والله ايش باش نقول لك، عاد الدنيا تشوي. يصور معاه الواحد ويروح على علوشه. هكا هو. يتمناه. هادي يا دي انا مسيت يا حاج، انا مسيت. قال لي اعطيني 10,000 بريق هاي.